السلام عليكم، اهلا وسهلا ومرحبا مره اخرى في فيديو اخر من السلسله ديال الفيديوهات اللي كنطروها في قناه كراسه بويما. هاد القناه اللي متخصصه في الدروس الموجهه للستاجيريه التكوين المهني والطلبه اللي عندهم تخصص اقتصاد في لافاك. نزولا عند طلب واحد المجموعه ديال لي ستاجير وديال الطلبه اللي تواصلوا معنا، يعني ملي كنا نزلنا داك البوست شنو هما لي موديول اللي بغيتو انا نخدموا عليهم في هاد الدوزيام سيمستر. Donc parmi les demandes les canaux, qu'il y a la gestion de trésorerie, qu'il y a un diagnostic financier, qu'il y a gestion de production, واحد المجموعة ديال les modules اللي حنا راح خدامين عليهم. Donc parmi هاد les modules, le premier اللي غادي نبداو يعني السلسلة ديال الفيديوهات ديالو غادي يكون ان شاء الله بحول الله la gestion de trésorerie. اللي كيقراوها بالخصوص الناس ديال TCE deuxième année, donc في التكوين المهني. Alors قبل ما يعني ما ندخلوا في لا جيستيون دو تريزوروري وقبل ما نلونسيو لو بلان، تو دابور يعني السؤال اللي كيتطرح اولا بوركوا لا جيستيون دو تريزوري، علاش هذا لو موديل كيتقرا يعني لي ستاجير ديال تي سي او، وما عرفش صراحه لي زوتر سبيسياليتي واش عندهم ولا ما عندهمش. يعني هذا لو موديل علاش ولا بور لونتربريز علاش خص تكون عندنا اون جيستيون دو تريزوري؟ باسكو ديجا هذا السؤال هذا يعني الصراحه ملي كنشوفوا يعني فوقاش بدا كيتطرح راه حتى يعني في الدول المتقدمه راه السنوات يعني لي زاني 80 هاد بقينا كنهضروا على هاد لا جيستيون، هاد المفهوم ديال لا جيستيون دو تريزوري. يعني كاين واحد المجموعه ديال الاسباب اللي جعلت باش ان هاد لا جيستيون دو تريزوري ما كانتش بحال les autres questions, يعني que ce soit في الفينانس la comptabilité ولا في l'audit ولا في الماركتين etc. donc كانت متأخرة شوية. tout simplement هنا يعني باش نجاوبوا على هذا السؤال هذا، la trésorerie c'est une ressource essentielle pour l'entreprise. ملي كنقولوا لا تريزوري هما دوك لي ديسپونيبيليتي اللي كاينين عند الشركه واللي كيسمحوا لها انها تقدر تحرك يعني وداك لو سيكل ديكسبلوطاسيون اشاك فوا كنبداو سيكل ديكسبلوطاسيون كنساليوه عاوتاني نبداو سيكل ديكسبلوطاسيون واحد اخر ونساليوه. دونك دوك لي ريسورس كاينين دي ديسپونيبيليتي اللي كيسمحوا لنا اننا ندوروا، يعني ما نبقاوش واقفين، لان اون فوا لا تريزوري كتوقف حنا غادي نشوفوا ça peut mettre en péril l'entreprise. La deuxième raison, c'est un indicateur de bonne santé. ملي كنقولوا une trésorerie اللي هي bien gérée، وحنا غادي نشوفوا ان كيفاش كنحكموا على اون تريزوري اللي هي بيان جيري، صدير بان لو نيفو ديالها سيكون تيوريكمون زيرو، يعني ما واخدين يعني ما خصش يكون عندنا داك لي شارج ريال اللي هما دو une mauvaise gestion de trésorerie. يعني كناخذوا دي ديكوفر بزاف ولا دي فاسيليتي من عند لا بنك سو كي يعني داكشي ماشي فابور راه كنخلصوا عليه لا بنك، ولا العكس كيكونوا عندنا دي ديسپونيبيليتي زايدين وما كنديروا بهم حتى شي حاجه. دونك c'est une perte d'opportunité, c'est un coup d'opportunité اللي كنضيعوا. دونك لو ميور دي شوز هو اننا نكونوا في النيفو زيرو. دونك وهذه كنعتبروا سي تيوريك ما لقاوهاش في جميع الشركات، ولكن دونك هذا سي ان انديس ولا un indicateur de la bonne santé de l'entreprise. Troisièmement, la fragilité qui m'a dit de la trésorerie mettra en péril toute l'entreprise. يعني إذا كانت عندنا ما كانش عندنا une trésorerie اللي هي bien gérée، alors ça peut mettre en péril l'entreprise. كما كيقولوا بأن ceux qui poussent les entreprises à faire faillite راه ماشي هما les principalement les pertes، ولكن c'est la trésorerie qui pousse les entreprises à faire ou à déclarer faillite. Donc pour éviter la cessation de paiement, voire la liquidation judiciaire, il convient donc de suivre au quotidien le niveau de trésorerie de son entreprise, et ce d'autant plus si vous opérez dans un secteur particulièrement saisonnier. يعني هنا الفكرة بالأساس هو أن يعني لو تيرم اللي هو متعارف عليه فايت، يعني فايت ما كاينش كمفهوم، ولكن هنا راه كنهضروا عليه إما على سيساسيون دو بايمون ولا كنهضروا على لا ليكيداسيون جوديسيير. دونك شكون اللي كيسبب لنا هاد سيساسيون دو بايمون ولا ليكيداسيون جوديسيير؟ دونك سي لا تريزوري. Il faut bien gérer sa trésorerie. La deuxième question اللي غادي نحاولوا نطرحوها في هذا السؤال التقديمي plutôt في هذا الفيديو التقديمي، comment peut-on approcher la gestion de trésorerie؟ voilà كيفاش ممكن اننا نفهموا هاد لا جيستيون دو تريزوري، كيفاش ممكن نقراوها؟ يمكننا en fait on peut approcher la gestion de trésorerie من la gestion financière et comptable. لان في البيلون اللي كنشوفوا راه عندنا الكلاس 5 متخصص في يعني في لا تريزوري كنلقاوها في
كلاس 5 وفي l'analyse financière donc يعني sur l'analyse ديال الفون دو رولمون البزوان دو فون دو رولمون من بعد كنوصلوا للتريزوري نت. دونك يمكننا نبداو لا تريزوري كما غادي نشوفوا في واحد ليكزامبل اللي غادي نطريطيوه جميع في هذا الفيديو هذا. Bien, on peut approcher de la gestion de trésorerie, la gestion financière et comptable. كما ممكن approcher de la gestion de trésorerie les marchés financiers. كيفاش les marchés financiers surtout إذا كنا خدامين يعني في مع ليترونجي وكنتخلصوا بالدولار وبالاورو ايتترا. دونك داك الدولار والاورو رحنا غادي نبيعوه في المارشي فينانسيي و il faut gérer. يعني ممكن نبيعوا في واحد لا فاكتور غادي نديروا $1000 ولو تو تشونج كان باغ اكزومبل 10 ديال الدراهم، ولكن داك لا فاكتور ما غتخلص ما غاديش تخلص داك الساعات، غتخلص من بعد 2 موا ولا 3 موا. حق ملي غادي تخلص من بعد 2 موا ولا 3 موا تقدر تخلص يا اما بان تو تشونج اللي هو انفيريور ب 9 دراهم دونك غادي نكونوا خسرنا، ولا غتخلص بان تو تشونج اللي هو supérieur يعني 11 درهم. وهنا خصنا نديروا لي ميكانيزم ديال الكوفرتور اللي كنشوفوهم في لا جيستيون دي ريسك، يعني التروازيام فولي باش نابروشيو هاد لا تريزوروري، هي كيفاش كومون بو جيري لي ريسك ديال الشونج والريسك ديال فوالا ديال ليكيديتي ايتترا. دونك كاين واحد المجموعه ديال لي ريسك اللي ممكن اننا ناخذوهم في عين الاعتبار ويمكن نسيرهم. Et quatrièmement, les mécanismes bancaires, la relation de l'entreprise avec la banque. يعني يمكننا approcher la trésorerie من le volet ديال العلاقة بين الشركة والبنكة، بلي facilité de caisse, les lignes, etc. يعني كاملين بليتو بني ميكانيزم بانكير كاملين يعني اللي خصنا اننا نميتريزيوهم pour bien gérer la trésorerie. Donc هنا يمكننا نستنتجوا بأن en fin de compte la trésorerie se situe à l'intervalle ou la zone commune بين les trois ou les quatre volets. Donc la gestion financière et comptable, les marchés financiers, la gestion des risques et les mécanismes bancaires. Donc pour bien comprendre ceci, غادي نحاولوا نشوفوا ان كا ان اكزامبل، واحد ليكزامبل مي باردون قبل ما نشوفوا داك ليكزامبل كاينه واحد المساله واحده اخرى اللي خصنا اننا نركزوا عليها، و توجور اون ريبوندون على لا كيسيون كومون بوتون ابروشي لا جيستيون دو تريزوري. باغ اكزامبل يعني pour bien gérer sa trésorerie, pour bien maîtriser la gestion de trésorerie خصنا نكونوا عندنا دي زاكي، نكونوا عارفين شي مسائل. اول حاجه اللي خصنا نكونوا اننا عارفينها لا كونتابيليتي جينيرال ou la comptabilité analytique. Ceci nous permet de faire quoi? De retracer le passé. Donc, il y a les deux outils, la comptabilité générale, la comptabilité analytique. من بعد خصنا نميتريزيو كذلك le présent à travers l'analyse financière. Donc, ملي كنقولوا l'analyse financière, ça nous permet de faire quoi? Ça nous permet d'analyser donc notre comptabilité générale pour يعني comprendre le passé pour bien construire et porter un jugement. كذلك خصنا نميتريزيو لو فوتور. ملي كنقولوا ميتريزي الفوتور principalement les prévisions financières. علاش؟ باسكو prévoir l'avenir pour ne pas le subir. يعني هادوما ce sont des choses اللي كذلك خصهم يكونوا عندنا دي زاكي ميتريزينهم عارفينهم pour pouvoir vraiment يعني réussir هاد la gestion de trésorerie. alors كما اقترحت عليكم غادي نشوفوا جميع واحد لو كا. le cas de la société Alpha. Le cas est inspiré du كتاب ديال Dunod, gestion de trésorerie, deuxième édition 2017. Donc, on a un exemple d'une société qui s'appelle Alpha. C'est une société spécialisée dans la confection qui fabrique des vêtements grâce à des moyens de production en grande partie financés par ses propres ressources. Alors, nous allons suivre l'évolution du bilan de l'entreprise et donc sa trésorerie depuis sa création tout au long de son cycle d'exploitation. يعني احنا غادي ناخذوا في هذا لو كا هدايا واحد الشركه اللي باقا عاد تكريات عاد دارت وغادي نتبعوا لو بروميير سيكل ديكسبلوطاسيون بحال على اساس انها في هاد 3 شهور هذه من لو 1 جانفي او لو 2 جانفي ان حتى لو 1 افريل ان على اساس انها خدمت غير اون سول كوموند. Donc, في هذه الخدمة ديال une seule commande غادي on va retracer l'évolution de la trésorerie باش نفهموا هاد المسألة هذه ديال la gestion de trésorerie. Donc, en début de période, يعني le 2 janvier, l'entreprise constitue son bilan patrimoine de départ avec un capital de 100 000. Le matériel acquis d'une valeur de 60 000. Donc, شنو مطلوب منا اننا نديروا l'établissement ديال البيلان simplifié ديال T0.
الديبار البيلون ديال الديبار يعني داك النهار هاد جوج واحد ملي تاسس هاد الشركه عندها كابيتال فيه 100000 وشرات الماتريال 60000 في نفس النهار دونك البيلون ديالها ملي غادي ندريسيو لو بيلون كيفاش غادي يكون غيكون بهذه الطريقه هذه دونك غادي يكون عندنا لو كابيتال في جهه ديال لي كابيتو بروبر عندنا لي زيموبيليزاسيون دونك 60000 الماتريال اللي خداتو وطبعا لا ديفيرونس بين 100000 60000 فين غتبقى في التريزوروري اكتيف سواء في لا بنك ولا في لا كيس بو امبورط مي غتبقى في لا تريزوروري اكتيف. La même journée, donc le 2-1, la société reçoit sa première commande. Pour la satisfaire, elle achète pour 40 000 de tissus payables à 60 jours. 30 jours plus tard, يعني هنا 30 jours plus tard, 30 يوم, يعني هنا le 1er février, les matières premières sont consommées. L'entreprise a utilisé pour 40 000 de main-d'œuvre, dont la moitié est payée comptant et le reste à 30 jours. Travail intérimaire يعني مخدمين الماء دوفر وحتى الطرف خلصناه كاش توتال 40000 20000 تخلص في الوقت الخلصه ديال السالير في لا فان دو موا ولا مواتي الثانيه اللي هي 20000 بحكم اننا مخدمين معنا الناس دي انتيريمير دونك دايرين دي فاسيليتي مع الشركه اللي مخدمه لنا هاد الناس يعني اللي هما اون انتيريم. لا سوسيتي va donc pouvoir établir son bilan en T1 soit T0 plus 30 jours. Alors le bilan ديال من بعد 30 يوم ديال الخدمه كي غادي يكون داير بحال هاد الطريقه هذه. شنو عندنا 60000 ما تغيراتش ديال ليزيموبيليزاسيون لا ليموبيليزاسيون 100000 ما تغيراتش لي ديت 60000 وهنا لي ديت شنو عندنا تو دابور 40000 اللي كتخلص 60 جور يعني خديناها في لو 2 1 وغتخلص حتى لا فان ديال فيفري وعندنا لا مواتي ديال هاد 40000 المواتي اللي هي 20000 دونك كتعطينا 60000. طبعا لوطخ مواتي اللي هي 20000 تخلصت بلا تريزوروري اللي كانت عندنا فيها 40000 وبقاتنا في لا تريزوروري غير 20000. وشحال ديال الخدمه اللي خدمناها دونك لو كو دو برودكسيون عندنا 40000 ديال لي ماتيير بروميير زائد 40000 ديال لا مان دوفر دونك عندنا دي كريونس ولا لا فالور ديال ستوك اللي هو برودوي عندنا 80000. دونك اذا جمعنا التوتال ديال البيلون غنلقاوه 160000 ان بيلون اللي هو ايكيليبري. دونك لا تريزوروري دازت مع النيفو ديال 40000 دازت من 20000. Troisième image, le 15-2. Donc, durant les 15 jours suivants, ça veut dire من 1 جوج حتى 15 جوج, l'entreprise doit, pour finir sa commande, payer comptant 40000 de salaire supplémentaire. En outre, ce gérant estime que la société doit conserver un minimum d'encaisse de 10 000 pour assurer le règlement de transactions courantes nécessaires au maintien de son activité. يعني هنا الشركه من بعد 15 يوم خصها تخلص ضروري 40000 ديال لي سالير وحدين اخرين ودخلي ضروري خصها تخلي 10000 ديال لونكيس خصها تبقى عندها في التريزوروري ديالها اكتيف 10000 باش تقدر assurer le règlement des transactions courantes nécessaires au maintien de son activité. Donc en raison de l'augmentation de son actif à court terme, la société va donc négocier avec sa banque. Donc الحل اذا باقيين عاقلين بان البيلون شحال كان باقينا في التريزوروري اكتيف باقينا 20000 ما عندنا منين نخلصوا هاد 40000 دونك الحل اللي كاين هو اننا نيغوسيو مع لا بنك بور une autorisation ديال crédit de trésorerie un découvert pour pouvoir continuer à assurer le financement de son cycle d'exploitation. Donc le bilan طبعا le banquier عطانا l'accord le bilan كيفاش غادي ندرسيوه de telle sorte. Donc 100000 ديال les capitaux propres ولا الكابيتال سوسيال باقا نفسها 60000 ديال les immobilisations 10000 اللي قلنا خصها ضروري تبقى في تريزوروري اكتيف. Voilà. Les dettes, donc, l'image précédente, شحال كانوا عندنا de les dettes كانوا عندنا 60000 donc بقاو 60000. Qu'est-ce qu'on a fait? خلصنا 40000 ديال المان دوفر طبعا غيطلعوا لنا من الكو ديال البرودكسيون وديال لا فالور دو ستوك اللي غتكون عندنا في لي كريونس كلاس 3 وغتبقى لنا اون تريزوروري باسيف ديال 30000 لوتوريزاسيون اللي تعطاتنا من لا بنك ديكوفير اللي تعطانا من لا بنك. دونك اذا جمعنا التوتال 190000 هنا وهنا 190000. دونك لا ديرنيير ايماج اللي غادي نشوفوها جميع قبل ما اناليزيو هاد ليفوليسيون ديال لا تريزوروري اون تي 3
Pardon, dernière image. Donc en T3, soit T0 plus 60 jours, les vêtements sont achevés et peuvent donc être vendus pour 200 000 au client qui règle à 30 jours. La société doit cependant payer maintenant la totalité de ses achats et de ses charges restant dues. Son besoin de trésorerie grossit, son bilan va donc être modifié. Donc إذا رجعنا هنا شنو في شهر 3 شنو وقع؟ خصنا نخلصوا ضروري هادومايا، ولكن الخدمة راها تقادت تسالات وعطيناها بعناها للكليون ب 200 000، ولكن الكليون ما يخلصناش سور بلاس، غيخلصنا حتى من بعد 30 جور، ولكن هاد 60 000 خصها تخلص في لو 1 مارس. دونك ليماج ديال البيلون ديالنا كيفاش غادي تكون؟ غتكون بهاد الطريقه هادي. ملي غادي نخلصوا لي دات ديالنا يبقاو هنا زيرو. طبعا داك 60 000 باش غادي نخلصوها بلوتوريزاسيون ديال البنكه، دونك 60 000 غنزيدوها على 30 000 غترجعنا اون تريزوروري باسيف ديال 90 000. لي كريونس ديال لي كليون اللي انا بعنا لهم مارشانديز ديال 200 000، والتريزوروري اكتيف راه باقا فيها 10000 لان هذه بالسياسه ديال الشركه ضروري خصنا نخليو في لونكاس واحد 10000. طبعا اذا لاحظتوا معايا بان لي كابيتو بروبر تزادوا هنا 100000 شنو فيها 180000 فيها 100000 ديال كابيتال سوسيال و 80000 ديال البينيفيس. اي من بعد لا ديرنيير ايماج en T4, soit en T0 plus 90 jours, les clients payent et l'entreprise encaisse d'importantes liquidités qui vont lui permettre de rembourser son banquier et de résoudre ses problèmes de trésorerie. Donc, من بعد 90 يوم شنو وقع؟ خلصونا لي كليون ديالنا. دونك ملي غيخلصونا لي كليون ديالنا شنو غادي يوقع؟ زيرو في لي كريونس، زيرو في لي ديت، التريزوري باسيف البنكي اللي كان كيسنى 90000 رجعناها له. دونك لي كابيتو بروبر قلنا 180000 فيها 100000 ديال الكابيتال و 80000 ديال لي بينيفيس، لي زيموبيليزاسيون بقاو نفسهم، و تريزوري اكتيف طلعت ورجعت يعني عندنا كتساوي 120000. واذا جمعنا التوتال 180000. طبعا في هذا ليكزامبل هذا اللي هو بسيط وسهل، ما مدخلينش فيه لامبو، ما مدخلينش فيه لي زامورتيسمون، ما مدخلينش فيه واحد المجموعه ديال الاشياء، ولكن غير باش نبينوا شنو، باش نبينوا هاد ليفوليسيون ديال لا تريزوري. يعني كما كتلاحظوا معايا في هاد السيكل ديكسبلوطاسيون بدينا ب 40000 في لا بروميير ايماج، دوزنا 20000 ناقص تقريبا سي جو مغابيل بيان ناقص 20000 لان كانت عندنا ناقص 30000 في البنكه و 10000 لونكاس. ملي كنجمعوا النت ديالهم كيعطينا ناقص 20000 من 80000 من موراها ل 120000. دونك هذا السيكل ديكسبلوطاسيون ديال هاد الشركه اللي سميتها الفا، وليفوليسيون ديال لا تريزوروري على حساب هذا السيكل ديكسبلوطاسيون. طبعا في ليكزامبل اللي خديناه هو ان الشركه كان عندها غير ان سول سيكل ديكسبلوطاسيون، الحاجه اللي هي مستحيله لان غالبا الشركات كيكونوا عندهم بليزيور سيكل ديكسبلوطاسيون اون باراليل. يعني ممكن يكون ان اوتر سيكل ديكسبلوطاسيون تلونسا هنايا، ان اوتر سيكل ديكسبلوطاسيون تلونسا هنايا، وخصنا يعني اون ميم طون نسيروا نجيريو لامباكت ديال هاد لي سيكل ديكسبلوطاسيون على التريزوروري. علاش؟ لان التريزوروري حنا حدنا هنا الزيرو، ما عندناش الحق، ما يمكنش اننا ننزلوا قل من الزيرو، صوف اذا كانت عندنا اون اوتوريزاسيون ولا واحد لاكور مع لا بنك. دونك اذا داك لا بنك اذا كانت معنا بارتنير ديالنا ديال ولا بارتنير ديال هاد الشركه غادي يدعاونا ان هاد يعني فينونسي هاد السيكل ديكسبلوطاسيون ملي كتكون عندها تريزوروري باسيف ماشي تريزوروري اكتيف. مي اذا كان يعني ما كانش عندنا ما كانش كاينه اون بانك بارتنير، دونك شنو الحل؟ خاص يكون عندنا ان فون دو رولمون اللي هو امبورطون بور بوفوار يعني فينانسي لي سيكل ديكسبلوطاسيون. سون فون دو رولمون اون بو با فينانسي يعني لو سيكل ديكسبلوطاسيون اذا ما كانش كاين معنا ولا ما كانش معنا واحد لا بانك اللي هي بارتنير. دونك هذا في هذا ليكزامبل التقديمي غير باش نوريكم يعني هنايا ليفوليسيون ديال لا تريزوري ديال اون انتربريز بوندون سون سيكل ديكسبلوطاسيون. طبعا لو بلان حنا شنو غادي نشوفوا جميع في هذه السلسله ديال الفيديوهات اللي غادي نطرحوها في يعني على قبال هاد لا جيستيون دو تريزوري، وبالنسبه لي موجهه لي ستاجير ديال التكوين المهني ما غنركزوش بتاتا على لي مارشي فينانسيي، ما غاديش نهضروا على لا جيستيون دي ريسك، غادي نركزوا على دو فولي ولا 3 volets principalement. غادي نركزوا على لا جيستيون فينانسيير اي كونطابل،
يعني لي ميكانيزم ديجا هادشي كتشوف يعني غتكونوا شفتوه ديجا في دياغنوستيك فينانسيي دايوغ السلسله اللي غنطرحوها ان شاء الله بحول الله من بعد. دونك الفون دو رولمون والبوزوان دو فون دو رولمون تريزوروري وداك يعني العلاقه اللي كاينه بيناتهم. غادي نركزوا على لا ريلاسيون افيك لا بنك، يعني خصنا نعرفوا الكونت كورون دانتيغي، خصنا نعرفوا نحسبوا يعني لي كوميسيون ديال ديكوفير، لي كوميسيون ديباسمون، خصنا نعرفوا لي الدات الفرق بين دات فالور دات دوبيراسيون، واحد المجموعه ديال لي كونسيبت دو باز ديال اللي خصنا نكونوا عارفينهم ومتمكنين منهم باش نقدروا اننا نسيروا العلاقه بين الشركه وبين لا بنك. زيد على هذه المساله هذه خصنا نركزوا على لي زوتي دو لا جيستيون دو تريزوروري برينسيبالمون كيفاش اننا ممكن يعني نديرو un budget de trésorerie en passant par plusieurs budgets, le budget de vente, des achats, ديال TVA, etc. دونك هادو هما العناصر الثلاثه اللي غادي نركزوا فيهم ان شاء الله بحول الله في هاد الفيديوهات. دونك les outils de la gestion de trésorerie, la gestion financière et comptable, ou la relation avec لا بنك، يعني entre l'entreprise et la banque. دونك هذا فيما يخص الفيديو ديال اليوم. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا معنا بزاف. اذا كان عندكم شي سؤال ولا شي حاجه ما واضحاش ممكن انكم تخليوها في لي كومونتير وغادي نحاول ان شاء الله بحول الله انني نجاوبكم عليها. ومن هنا الفيديو القادم نتمنى نلقاكم بالف خير.